السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين بنات؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. اليوم جيت بفيديو جديد بعد غياب طويل، مده هذه ما صورتش، ما لحت لكم حتى فيديو، غير مع الخدمة وتمارين. نتوما عارفين عندنا الخدمه، كان رمضان، من ورا رمضان جا العيد كبير، من ورا العيد كبير جا الصيف. صافي دخلت لهاد المعرض هذا اللي كاين في المحمدية قرب ملعب البشير، واحد المعرض اللي فيه بزاف ما يتشاف. كتجيبي الوليدات ديالك كيلعبوا كياكلوا، كتدخلي انتي تضربي دويره وكتشوفي شنو يعجبك. كاين داكشي زوين، كاين صحاب ال cosmétique، صحاب الفخار والطين، مالين السنيدلات ديال مراكش، كاين بزاف ديال الحويجات زوينين فهاد المعرض. نتمنى ان شاء الله ينال اعجابكم الفيديو، لانه انا ما صورتش الفيديو من الاول حيت كانت عندي الخدمة بزاف، ما صورت لكم الفيديو حتى قرب المعرض يسالي. المهم المعرض بقات ليه غيسالي في الاخر ديال شهر 8 وغيبقى بقينا شي حاجة في شهر 9. المهم انايا قلت تبارك عليا الاخر ديال 8 صافي نكمل باش نجدد الطاقة ديالي، باش نبقى وليداتي غيدخلوا المدرسة ضروري خصني نكون معاهم. المهم هنايا في هاد الجهة كاين صحاب اللي كيديروا اللبيسات ديال الشلوح، اللي هي كاينه مالين كاسكروطات والماكله وداكشي. هنا هي الدخلة ديال المعرض، من هنايا كتدخلوا عندي انا ال stand ديالي. من هاد الشوكة كيكون هاد مول الكتاب، الكتوبه ديال الوليدات الصغار، كتزيد نيشان كدور رقم 17 هو stand ديالي. المهم كاين هميزات زوينين، كاين solde زوين في بيجامات ديال الدار، قنيدرات، قميصات، جليلبات، كاين واحد ال solde زوين. اللي بغى يجي مرحبا به. بقات هاد السيمانة ان شاء الله هي الاخيرة ليا في هاد المعرض. نتمنى ان شاء الله الفيديو ينال الاعجاب ديالكم ونكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. نتمنى تعاونوني بال partage وبالاشتراك، اللي باقي ما abonné ش معنا يت abonner، خليو لينا تعاليق زوينة باش العائلة ديالنا تكبر. هنا هاد السيدة هادي كدير صنيدلات زوينين، عندها داك صنيدلات فنين ديال الخنجر ديال تزرزيت، كاين شي حويجات اللي زوينين. اللي بغى يجي راه كاين حتى هي دايرة حميزات زوينين. ان شاء الله نتمنى الفيديو يكون خفيف ظريف عليكم. وراه شحال هادي ما صورت على قبل، كنصور ولكن الوقت ما كيكونش عندي باش ندير المونتاج كيشد شوية الوقت. هاد القنيدرات كاملين دايرين فيهم تخفيض زوين، solde زوين اللي غينال الاعجاب ديالكم. قنيدرات ديال مراكش، كاين هاد الموديل هذا، كاين بزاف le choix فاش تختاري. كاين هادو على شكل قميصات ديال الدار، ديال تلبسيهم في مناسبة، اسبوع، حضور لشي حاجة كتلبسي فيهم. هذا ملي كتحيدي القفطان ديالك وتقشري كتلبسيهم حتى هما كيجيو زوينين. عندنا بزاف ما يتشاف، نتمنى ان شاء الله تجيو تشجعونا. هنا راه وصل 12 ديال الليل، داز الوقت كيدوز بالسربه. 12 ديال الليل صافي، 12:30 صافي كنسدو كنحبسو، كيبقاو الناس شي حاجة قليله اللي كيكونوا حالين. اما حنا صافي 12:30 كنكون صافي ساليت، كنبغي نسدو نرجع في حالتي لداري. المهم هذا السيد تا هو كاين معنا في المعرض، عنده داكشي زوين. كاين هاد مول النقره، عنده داكشي تا هو زوين ديال les accessoires والنقره. ان شاء الله نتمنى الفيديو ينال اعجابكم، تشجعونا ب les likes وال partage والتعاليق. هنا الليل بغيت نوريكم الاجواء في الليل كيفاش كتكون. في الليل كتكون زوينة، في البداية ديالو كان كيكون عامر بزاف، ما كتلقايش فين تحطي رجلك. دابا مع الدخول المدرسي مع الناس صافي بداو الجالية ديال كيمشيو في حالاتهم، صافي بدا كيخوا. نتمنى ان شاء الله ما تنساوناش من التعاليق زوينة بحالكم.